اوفيس. انت عندك كتاب اوفيس؟ عندك كتاب اوفيس؟ عندي 3 2003 2007 2007 على 2010. طيب ماشي. بص يا شباب هنفتح مايكروسوفت اكسس. ايوه كرييت. انا مش لاقي. بحاول اوصل خالص. تمام يا شباب، وعايز اكريت داتابيز جديده. هتلاقي عندك حاجه اسمها بلانك ديسكتوب داتابيز. بص يا شباب تعالى نتفق على يعني حوار كده عشان انا ايه دلوقتي. فانا هبدا افتح الداتابيز ايه، هقول له بلانك ديسكتوب داتابيز. بلانك ايه؟ فانا هبدا سمعت شباب عشان بصوا انا جاي النهارده والله على اخر يعني، فالناس ما تتحاولش ان هي تستظهر شويه عشان انا خلصت كل حاجه. انا ما يهمنيش، ما كنتش اشرح اصلا سيكو ولا الحاجات دي كلها. انا ممكن كنت هحكي لك على طول كريت داتابيز واعمل لك الفورم بتاعتك واسيبك وامشي. فانا هعمل بلينك ديسك داتابيز في 2003 هتلاقي الاكستنشن بتاع الداتابيز ام دي بي، انما في 2007 و2010 و2013 هتلاقي الاكستنشنز اي سي سي دي بي. تمام؟ اللي هو اكسس داتابيز يعني. طب انت هتسمي الداتابيز اسمها ايه؟ هتسميها ماي سي، انا هسميها ماي دي بي. اسمها يرجع ليك انت، اسمها يرجع لي انا. تمام؟ طيب هتكريتها فين؟ عايز اكريتها فين؟ ممكن تروح في اي فولدر عندك او اي بارتيشن. سي انا هروح مثلا في جي مثلا في فولدر اسمه دي بي، هقول له هنا خزنها هنا، اقول له اوكي. تمام؟ فهو خزنها في فولدر اسمه في بارتيشن جي، فولدر اسمه ايه؟ دي بي. تعال له ايه؟ كريت. فكده عامل لك ايه؟ داتابيز لسه مش جواها اي تيبل، وعامل لك ديفولت تيبل اسمه تيبل 1. لا انا مش عايز تيبل 1 ده، مش عايز اعمل بحاجه، انا عايز اعمل انا تيبل. فانت عشان انت تعمل تيبل فانت تيجي في كرييت، هتلاقي عندك تاب فوق كده اسمها كرييت، قول له عايز كرييت ايه؟ كرييت تيبل. فكريت التيبل يا عم تيبل 2 تاني، لا انا عايز بقى اغير الاسم ده. اقف عليه كده رايت كليك وقول له ايه؟ ديزاين فيو. ديزاين ايه؟ ديزاين فيو. قال لك انت عايز تسميه ايه؟ قول له ممكن اسميه امبلويز. تمام كده؟ قول له اوكي. هنا جاب لك بقى الكل هتحطها ازاي. اول حاجه اعمل لك اسمه ايه؟ اي دي. ممكن انا اقول له انا عايز اعمله امبلوي اي دي. شوف الداتا تايب بتاعتك قال له ايه؟ قول له نمبر زي الايدنتي فين؟ في السيكول سيرفر. تمام؟ هتلاقوا اوتو ايه؟ اوتو نمبر. معنى كده ان هو انكريمنت لوحده، مش لازم انا ادخله بايدي. وهتلاقي جنبه ايه محمود حاطط لك ايه؟ الكي اللي هو علامه المفتاح الاصفر ده، وعباره عن برايمري كي. تمام؟ طيب هنخزن ايه اتفقنا تاني؟ امبلوي نيم. طب امبلوي نيم ده نوعه ايه؟ لو جيت هنا هتلاقي عندك حاجه اسمها شورت تكست لونج ايه؟ لونج تكست. ممكن تخزنها زي ما انت ايه؟ عايز شورت او لونج. تمام؟ هتلاقي بس المساحه بس تخزينيه الاكبر، ممكن اقول شورت يعني مش مشكله. هتلاقي حتى السايز بتاعته تحت 255 كاركتر. حلوين رضا قوي يعني. تمام؟ طيب هنخزن ايه تاني؟ سالري. طب السالري ده نوعه ايه؟ طب ممكن في كرنسي يعني عمله، وفي نمبر. تمام؟ كرنسي يعني عشان يخزن لك مثلا دولار معاها. لو انت مثلا سي عربي فيخزن لك جنبها مثلا جنيه مصري. تمام؟ فانت عايز تخزنها زي ما انت عايز، كرنسي او نمبر. انا ممكن اقول انا مخزنها نمبر مثلا. طب اخر حاجه جندر. تمام؟ الجندر دي ممكن اخليها مثلا تكست ميل وفيميل. لو ضغطت على راديو بطن ميل فخزني كلمه ميل. مثلا في ميل فخزني كلمه ايه؟ فيميل. بس مش عايز اكتر كده في الامبلي. حاجه ثاني؟ فين ديسكريبشن؟ ديسكريبشن ده بس للكولوم ده يا محمود. يعني بص ما بيظهرش بس في الداتابيز. يعني تقول له مثلا this column this column to store employee name او full employee name بس. حاجه ليك انت يعني، حاجه كومنت ليك انت. تمام كده؟ طب انا عايز اعمل سيف بقى وعايز اعمل تيبل تاني. عايز اعمل تيبل ايه؟ تيبل تاني. عايز اعمل تيبل ديبارتمنتس. ناقص لي كولوم بس ايه؟ ديبارتمنت اي دي. هو عباره عن ايه؟ عن نمبر. نعم. طيب فاضلي كده خلاص كريت الامبلي. عايز اعمل تيبل تاني، واجي لي كريت ولا كريت تيبل تاني. ارجع للديزاين فيو بتاعه. تمام؟ قول انا عايز اسميه مثلا ديبارتمنت. كان بيخزن حاجتين بس اللي هو ديبارتمنت
فمش مثلا نسيب التيبل الواحد دوت كده موجود كده مش عارف هشيله يا عم ولا سيبته مفيش مشكله. ما نغير اسمه ونستخدمه براحتك شوف انت عايز تعمل ايه. التايتل اهو وقول له برضه عباره عن شورت تكست عشان شيخنا مضايق التيبل ده قول له ايه ديليت هي ما غلطش او شو ديليت يعني عشان خاطر. تعال نسيب بس كده. هو مفتوح فعشان مش راضي يقفله كده فهنقفله خلاص. فديبارتمنت ايه امبلويز. ديبارتمنت امبلويز. الديبارتمنت ممكن اخزن فيه اي ديبارتمنت يعني ممكن التايتل هنا اجي اقول له اهو هيومن ريسورسز اهي هيومن واخزن مثلا فيه ديفلوبمنت واخزن فيه سي اي حاجه يعني سي اكونت. في الداتا تايب احنا بنكتب الداتا تايب بتاعتنا اللي هي اوتو نمبر ديت اللي هي عادي تكست مش لاقي شورت تكست بدل تفهم وتكتب. افتح يا عم اللي بتاعه هتلاقي شورت تكست اهي. مش لاقي ما فيش ده بقى في تكست عندك حلو اختار في ميمو وفي لا سيبك من الميمو تكست. ما دام عندك تكست خلاص ماشي. هو ايه اللي ده حاجه زي بتخزن زي فايلز كده او حاجه زي باينري بتخزن زي حاجه بالتكست فايلز. تكست هو مش عشان بتاعك غيره هتلاقي بس ابديت بس مش اكتر في لونجو في هنا بس هو تكست عادي يمشي اثنين مفيش مشكله. عادي بتيجي على دبل كليك كده وبتضيف رو زي ما انت عايز. دبل كليك على الديبارتمنت بعد ما سيف فبتضيف. اخر حاجه بس اعملها ازاي نعمل ريليشن بين تو تيبلز. فباجي لحاجه اسمها الريليس تولز هتلاقي في حاجه اسمها ايه ريليشن شيبس. طلع لك التو تيبلز انا عملتهم ديبارتمنت اند ايه بليز اختار الاثنين قول له اد كلوز. عايز اربطهم الاثنين مع بعض. شوف الديبارتمنت اي دي ده وايه اسحبه كده اهو حطه على الثاني ده كده وسيب كده. هقول لك انت عايز تعمل ريليشنز في الديبارتمنتس من كل ديبارتمنت اي دي مع امبلويز الموجود في ديبارتمنت اي دي قول له هقول لك شفت قال لك الريليشن بتاعت ايه وانتو مين قول له يس انت بتفهم حاجه يعملوا ايه حاجه اعمل لك ايه ريليشن ايه خطوه معلش تاني. اخر خطوه دلوقتي انا كنت عايز اعمل ايه عايز اعمل ريليشن بين ديبارتمنتس وايه امبلويز كانت ريليشن مين تو 1 او 1 تو مين. فانا كنت عامل تيبل ديبارت او كل ديبارتمنت اي دي عشان اقدر اربط في ايه التو تيبلز ببعض صح عشان دول عشان اربطهم ببعض. فانت لازم تعمل كونكشن بين الكولومز دول فاهم. فانا بس كل اللي هعمله هعمل دراج كده واقف ايه اقف على نفس الكولوم اللي هو الديبارتمنت ما توقفش على سالري وتقف على لا ولا دي لا انت عايز تربط الديبارتمنت اي دي اقف عليه كده. فحاجه مطلع لك سهم كده معاك انت هتضيفه هتربطهم ببعض. وقفت كده حاجه مطلع لك اللي هي الاكس كانت طالعه دي ايه اهو اقف كده حاجه مطلع لي ايه هقول لك انت في الديبارتمنت كولوم ديبارتمنت اي دي عايز تربطه في امبلويز بالديبارتمنت اي دي اقول له طب الريليشن ايه هو مطلع لك زي الفل ايه 1 ايه 1 تو مين ما دام ده كان عباره عن برايمري كي وانت بتسحبه على كولوم تاني فهو هتبقى 1 تو مين. قول له كده لو 1 تو مين دي غلط هو عاملها غلط السلكت بقى يعني لو هو عاملها غلط يا عم ايه لو جيت وقفت عليها كده قلبت اختار حاجه ثانيه ايه اختار الكولوم بتاعتك ايه تمام بس كده سيف يعمل حاجه خلاص مش محتاجين نتريس. تعالى نفتح بقى ايه النت بيتس. عايزين نعمل ديزاين شبه ايه الفورم دي كده. عايز اعمل نفس ايه الديزاين اللي قدامي تمام. تعالى نعمل بروجكت جديد هسمي مثلا البروجكت ده جي دي بي سي بروجكت.
مش عايز اكريت اي نيو كلاس، تعال له ايه فينش. انا هقول انا هعمل باكج جديده هسميها جي دي بي سي بروجكت، قول له فينش. بص يا انا عايز اعمل الفورم بتاعتي تفتح جوه فورم ثانيه، بمعنى ما تيجي تفتح الوورد كده وتعمل نيو فتحلك في نفس ايه؟ في نفس جوه الفايل اللي فتحته ده، مش بيفتح لك ويندو ثاني عشان طلع لك تابلت ثانيه زي كده. لا عشان طلع لك ايه؟ او ما تعمل سلايد جديد في الداتابيس او سوري في الباوربوينت بيفتح لك السلايد جوه الباوربوينت جوه نفس الفورم دي. طب انا عايز اعمل حاجه زي كده، تمام؟ طيب احنا عشان نعمل حاجه زي كده تعال نقول له انا هبدا اعمل فورم جديده خالص عاديه جدا خالص، تمام؟ فانا هبدا اقول له زي كده يا شباب. بص انا عايز اعمل ايه؟ شفت لو قلت له هنا فايل ديبارتمنت فتح لي الفورم جوه فين؟ جوه هنا، تمام؟ ما فتحليش في ويندو بره مش عارف اطلعها بره هنا، ده كله فتحها لي فين؟ فتحها لي جوه في ويندو ثاني. فده عباره عن كونتينر وشايل جوه مجموعه من ايه؟ من الفورم. قفلت فقفل هنا، ما قفلش كل حاجه. فتحت كده وقلت له ديبارتمنتس تاني فتح لي ايه؟ ديبارتمنتس كده. تمام؟ طيب دي تعمل حاجه ازاي؟ تعمل ازاي؟ تعالى نرجع تاني للبروجكت بتاعنا. هو نيو جي فريم فورم عاديه خالص، تمام؟ هتسميها ايه؟ قلت له هسميها المين فورم، قول له فينش. طيب علشان اخلي دي تشيل مجموعه من الفورمز فانا اروح للبريتا بتاعتي تمام. طيب وشفت المينيو اللي انا كنت عاملها دي يا شباب؟ شفت المينيو دي؟ تمام. عايز اعمل حاجه زي كده، فانت عندك كده في الباليت بتاعتك عندك حاجه اسمها منيو ايه؟ دراج اند دروب هنا، هو هيحطها لك فوق كده. طيب انا عايز اخلي دي، تعال نكبر دي شويه بقى، تمام؟ عايز اخليها تبقى كونتينر لفورم ثانيه والباليت بتاعتك، فهتلاقي عندك حاجه اسمها الديسكتوب ايه؟ بان. هتلاقي لها علامه اكتر من اكتر من ويندو كده، ويندو وراها جراي واللي قدامها زرق، تمام؟ تعال اسحبها كده اهو، حطها هنا وحطها على نفس السايز بتاع مين؟ بتاعت الويندو بتاعتك، كبرها كده. هي خدت ما دام انت كبرتها هي تبقى نفس ايه؟ نفس السايز. اسمها ايه؟ اسمها الديسكتوب بان. دي عادي مغير لونها عادي. تعمل اللي انت عايز تعمله، هو عاملها ديفولت ستايل ليه؟ دي وظيفتها ان هي دي اللي هتشيل الفورم بتاعتي، لا دي اللي بتخلي الفورم حاجه بيسموها ام دي اي بيرنت، بتخلي الفورم كونتينر لفورمز ثانيه. واللي فيها الفايل والايديت دي اسمها ايه؟ دي اسمها منيو بار. منيو بار، تمام؟ اسمها منيو بار. وعايز ازود ايكون فايل وايديت كذا حاجه. زود، تحط عندك حاجه اسمها ايه؟ منيو. حط منيو زي ما انت عايز. منيو كمان. طب انا عايز احط جوه المنيو دي فايلز او منيو ايتم، حط جواها. تمام؟ عايز تغير التكست بتاع ده، روح للبروبرتيز بتاعك او روح اقف عليه هنا edit تكست، هسميها مثلا اي حاجه هيد، خلي دي about edit تكست about. حط بقى، حط اللي انت عايزه، حط الدنيا مفتوحه عندك، تمام؟ ما دام انت عايز تحط الشهره حط اللي انت عايزه، تمام؟ طيب في الفايل دي عايز نضغط على المنيو ايكون دي تفتح لي مثلا الويندو بتاعت ايه؟ الويندو اللي هي بتاعت امبلوي هنعملها. فانا هعمل كده، اغير ده كده واقول له اديت تكست، هسميها مثلا امبلوي، تمام؟ تعال قبل ما اضغط على الامبلوي دي تعال نروح نعمل الفورم بتاعت مين؟ بتاعت امبلوي. فهقول له رايت كليك كده، ما تقولوش بقى جي فريم فورم، قول له جي انترنال فريم فورم، جي انترنال فريم فورم، تمام؟ وتعالى اقول له كليك كده، سميه ايه؟ قلت له هسميها امبلوي
فورم فينش. فتح لي فورم عادي جدا خالص. تمام. طيب تعال نحط الديزاين على الفورم دي. بص يا تعود بقى. شفت انا في الديزاين اللي انا كنت عامله ده بص يا لو جيت سحبت انا كده كل البطن سحبت ايه معايا. طب انا ازاي جمعتهم كده؟ فجمعتهم في حاجه اسمها بانل. بانل بتعمل ايه؟ جروب لمجموعه من الكنترولز. يعني مجرد ما انا سحبت كده يا محمد كله ايه؟ كلهم اتحركوا معايا. طب انا عملت دي ازاي؟ عملتها عن طريق حاجه اسمها بانل. طيب عملتها ازاي؟ فلو جيت هنا في الامبلوي هنا رحت البريده بتاعتك هتلاقي تحت حاجه اسمها كونتينر، حاجه اسمها ايه؟ بانل. حطها هنا كده واسحب هنا كده. يبقى البانل دي يا شباب هتشيل ايه؟ البطن بس. لو ابتدت فوق كده اهي سواء زي ما عايز حط جواها البطنز بتاعتك اهو. كام بطن اهو؟ البطن الاولاني بتاع كرييت او انسيرت، البطن الثاني بتاع الابديت، البطن الثالث بتاع التليد. تعال نعمل بالمره لكم ايه السيرش. وجات العادي اهو edit text. عايز تسميه ايه؟ ممكن تقول له create new. وده عايز تسميه ايه؟ قول له edit مثلا say update او edit. ها ده عايز تعمل ايه؟ edit text say delete او remove. عايز تعمل ايه هنا؟ edit text search. تمام كده. لو حركت الدنيا ايه؟ كلهم ايه؟ ماشيين معاك. طيب انا عايز احط هنا الكنترولز دي، يعني عايز احط التكست بوكس بتاعتي، عايز احط الجروب ده كده. تمام. حطهم برضه في ايه؟ بدل تاني راح تحتهم كده. ادي بنا اللي هي شباب بسحبها ايه؟ تمام. محتاج تعمل تكست بوكس الاي دي مش عايزه نيم سالري وجندر لا ديبارتمنت اي دي هنعملها كومبو بوكس. فانا عايز احط ليبل اهو. الليبل ده غير تكست عليه اسميه مثلا سي امبلوي نيم. ليبل كمان وده هخليه سي سواري وده جندر وده ديبارتمنت. تعال نحطهم كلهم كده في لاين واحد. حط بقى التكست فيلد بتاعتهم. الاول تكست فيلد الامبلوي نيم، تكست فيلد سالري، الجندر نحطهم ايه؟ ريدي باتون. ادي الريدي باتون الاولاني وادي الريدي باتون ايه؟ تاني. طب الديبارتمنت احطها ايه؟ بص شايف جرت العادي واحنا شغالين اي فورين كي بتحط كومبو بوكس. اي فورين كي بتحط كومبو ايه؟ كومبو بوكس. فلو جيت هنا كده يحط ايه؟ كومبو بوكس. نبدأ من كل كل لان الفورين كي مش بعمل له سيلكت، انا بعمل له ايه؟ سيلكت. فانا هختار مثلا هو موجود في اي ديبارتمنت، ده مش شكل الديبارتمنت موجود فيها، لا ده انا بعمل له ايه؟ سيلكت. طيب تعال نغير اسماء النيمز عامه بتاع كل واحد.
البطن الاولاني هو بي تي ان كريت، بي تي ان اديت، بي تي ان ريموف. وبي تي ان سيرش. التكست ده تكست نيم، تكست سوري، ريد بوتن اولاني ار دي ميل، وده ار دي، ده خلاص سي ام بي ديبارتمنت. هغير بس ريدي بوتن ده اخليه التكست بتاعه، اقول له ايه التكست، اخليه ميل، وده فين. بس كده. ايه الجنب الليبل دي ما الليبل انا عادي ممكن نسيبها مش نغير اسمها عادي. ايه اهو هي بلانت. التكست فيه الفضي فاضي، مش عايز فيه اي تكست. وعادي ممكن ما نسميش الليبل عادي. لا لو هتستخدمه في كود سميه، مش هتستخدمه سيبه زي ما هو خلاص، ما تضيعش وقت يعني. تمام. طيب انا عايز بقى زي ما كنت عامل هنا برضه شباب في الامبلي فورم الثانيه دي، كنت حاطط فوق كده ايه، حاطط فوق تيبل هنا كان بياخد فيه ايه البيانات. تمام. البيانات لو انت عايز تعرض تيبل كتيبل في جافا، فعندك حاجه اسمها ايه، عندك حاجه اسمها تيبل. فانت طلعت هنا، فانت ممكن تيجي برضه تحت كده تحط بانل، ايه عندك كنترول خاص بالداتابيس بس اسمه ايه تيبل. مجرد انت دراج دروب اهو، فاعمل لك ايه، اعمل لك تيبل. التيبل ده غير النيم بتاعه برضه، هسميه تي بي ال امبليز. تعالوا نقول له سيف كده. هو حلف بالطريقه انا ما ينزل. لا ندوس عليه كليك يمين كده واخده. والله هزيد العمال وخلي العدد قليل. هو خطوه قدام. ايوه خطوه قدام. ما فيهاش شيء. شغال عملت حلو. بص على عليه خش على المهم. عادي فاضيين. طب بص شباب ادي الديزاين. طب اخر حاجه بس انا لازم اعمل سيرش شباب، يطلع لي ويندو كده ومرت عليها كده واضغط انتر واجي اعمل ايه سيرش. ده انا كنت عملت ايه بس عملت بانل كده حطيت بانل هنا كده تظهر. تمام. والبانل دي هاجي احط فيها تكست بوكس او حاطط فيها ليبل وحاطط فيها تكست. ايه مش تبقى باينه يعني. بس ده هسميه مثلا نيم
والتكست فيلد ده هشيل التكست اللي جواه او غير بس الفاليو بتاع التكست اخليها تكست ستيج. والبروبرتيز هشيل تكست كده. دي مش هتظهر لما اضغط على البطن بتاع ايه؟ البطن بتاع سيرش. ممكن نعمل ليبل تاني ونكتب عليه سيرش عادي. ايا كان يا جماعه، ايا كان الديزاين انت عايز تجيبه. طيب انا ازاي اخلي تظهر جوه، ازاي اخلي دي تظهر جوه الفريم الثانيه دي تظهر جوه هنا في المين فور. تمام. لما اضغط على ايه؟ امبلي ده عادي، الميني دي الميني ايكون دي عباره عن عادي خالص اكنك تضغط على بطن، فهي اكشن برضه ايه؟ اكشن بيرفورم. فلو قلت له رايت كليك كده ايفنتس اكشنز عندك حاجه اسمها ايه؟ اكشن بيرفورم. او تروح لايفنت زي ما احنا اتعلمنا من ايفنت من هنا ايفنت اكشن بيرفورم او ضغط دبل كليك عليه. تمام. هاخد اوبجكت من الامبليو فورم عادي جدا. امبليو ايه؟ فورم ايه؟ اي اف مثلا بتساوي نيو امبليو فورم. دي الفورمه ديت انهي فورمه هعملها؟ اللي كان فيها ديزاين. وتعالى بقى اقول له ايه؟ جي ديسكتوب بان 1 دوت اد. هتاد مين؟ تقول له اد اي اف. اقول له اي اف دوت سيت عشان يظهرها زد فيزابل بايه؟ بترو. ديسكتوب بان دي انا ضفتها على مين فوق. فحاليا انا قلت له سيف كده وتعالى اقول له ران. تعالى اقول له فايل امبلوي تظهر لي ايه؟ ظهر لي الويندو بتاعتي ايه؟ تمام. جوه فين؟ جوه عندي في الفورم بتاعتي. تمام. ادي الاباوت بتاعتي وادي الفايل وادي الفايل مين ولا ايه اللي انا عملته. تمام كده شايف؟ وادي البطن بتاعتي ايه؟ وادي طبعا دي هخفيها اثناء الديزاين واول ما تقوم ولو دي ولو الداتا. تمام. فكده النظام بتاعي ظهر جوه فين؟ ظهر جوه ويندو، ما ظهرش الويندو لوحدها ثانيه، ما ظهرش تو بانلز هنا او ما ظهرش تو تابس تحت هنا، هي واحده وكله ايه؟ كله جوه. تمام. فيها مشكله دلوقتي كده؟ طيب مش مثلا مثلا ضغطت على انزلت او اي شيء يعني كتسيب ده في بس لازم نكتب كود، ما فيش حاجه بتعمل بايلك ولا فين؟ يا عم ده جمعة خلصت نعمل لسه ما بديش الجمعة يا عم احنا لحد يا عم لسه الجمعة بتاعتنا الساعة 12 الا تلت، الجمعة 12 ونص و 5 ليه؟ خطيبة ودينا مش هتبقى هو اساسا لو ما اسمعش نسمع اعلانهم هنا؟ لا انا سمعته 12 الا تلت بعد 12 شوية والجامعة أصلا بعيد لأنه في جامعة في المنطقة. يا عم جماعة يا عم مش